رمضان شهر الخير شهر التواصل، واتمنى تاكل بيه كبد وحواصل. افطر وافكر بيك واتسحر وياك، شوفتك عندي فطور وفراقك امساك. بعد شهر رمضان ما هالهلاله، لو تصعد التفوق تحل بداله. تحياتي ورمضان كريم. هاي المستاذ اغاتي ارفع ايده، يوم اخر غدا نتوادع وياه، بعد ماكو غدا منا انا للعيد. نودع اليوم ونعيد، نودع اليوم ونعيد، بعد ماكو غدا منا انا للعيد، بعد ماكو غدا، اي بعد ماكو غدا منا.